شوفوا وريني الكاميرا. كله ها؟ خلاص حط في اي مكان في النص كده. هو فين؟ في النص. فنطها براحتك. انا استحاله اعرف اي حاجه صح؟ صح. تمام. بص فكر فيه، فكر في لونه وشكله وكل حاجه بصراحه. هو ده ولا لا؟ لا. بجد؟ لا. تمام. حط لك تاني عليها كده. انت اخترت كام؟ طيب. 9. لونها ايه؟ احمر. بس يا حوده، بس يا حوده، بس يا حوده. إيه... فكر فيها كده. هي دي. ايه يا اسطى الكلام ده يا اسطى؟ ايه يا اسطى؟ ايه يا عم ده يا عم الكلام ده؟ استنى. إيه؟ انا ممكن جبتها مره